محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تريهم ركعا سبحان الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تريهم ركعا سبحان الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تريهم ركعا سبحان الله تريهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوريد ذلك مثلهم في التوريد ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما صدق الله العظيم.